الوغ السلام عليكم اخوتي دريس دوت كوم. فيديو جديد ان شاء الله، فيديو ديال الثانيه بكالوريا مع اول درس في المقرر اللي هو الليميت الى كونتينيتي. كما كنعرفوا جميعا ان الرياضيات على 7 معامل، في سواء بي سي سواء اس في تي عندك 7 معامل، اكبر معامل عندك هو 7 معامل عليها. ثاني حاجه انه الليميت الى كونتينيتي درس ديال الداله، وكما كنعرفوا الداله على 8 نقط 11 نقطه الا جات مرتبطه معها المتتاليات، يعني 11 نقطه تكون عليها في الامتحان الوطني، يعني هي الوطني من الاخر، هي الرياضيات، هي كلشي، هي الباك الداله. خاصك تمشي معاه من الاول وتم غادي معاه كتبني في الدروس ديالك ديال الداله دقه بدقه. كنا ديجا درنا واحد لا فيديو فقط انتروداكسيون بالنسبه للثانيه بكالوريا اللي كنا هضرنا فيه لي زيكواسيون دوزيام دوغري كيفاش نديروا لهم الحل ديالهم، ولكن ما غاديش نحتاج انا هادشي. انا بغيتكم تعقلوا لي على ميثود هورنر حتى القسمه الاقليديه ما نبقاش نخدم بها حيت شرحتها لكم. انا نبقى نخدم بلا ميثود هورنر. الوغ بالنسبه لهاد لا ميثود هورنر غتلقاو في اللين ديال لا ديسكريبسيون تحت، ضروري تفرج فيها حيت غنحتاجوها هنا بالنسبه لليميت ديالنا. الوغ نبداو على مولانا. بالنسبه لليميت كما كنعرفوا جميع انه الدوال في الرياضيات فهما كينقسموا لثلاثه ديال الانواع. كاين لي فونكسيون في الرياضيات ديالنا، فتقدر تكون الداله اما حدوديه اللي كنسميوها بولينوم، تقدر تكون فيها الكسر كتسمى غاسيونيل او كسريه او جذريه ولا على حساب غاسيونيل. وكاين النوع الاخير هو ايغاسيونيل، وهذا النوع لا جذريه هي اللي فيها الجذر مربع. اول حاجه اول سكيل اللي خاصك تشد بالنسبه لك في الثانيه بكالوريا هو التمييز بين الدوال. كاين بولينوم حدوديه، كاين غاسيونيل جذريه، وكاين ايغاسيونيل غير جذريه اللي عندها الجذر مربع. شنو هي البولينوم؟ هي كل داله ما فيها لا كسر لا جذر مربع، ما فيها لا كسر لا جذر مربع. فحالاش؟ فمثلا اف لي اكس كتساوي مثلا 2 اكس على بويسونس 2 موان 4 اكس بلس 1. هذه داله ما فيها لا كسر لا جذر مربع نسميوها بولينوم. النوع الثاني غاسيونيل، اي داله فيها الكسر، مثلا اف لي اكس كتساوي مثلا اكس او كاري موان 3 اكس بلس 2 على اكس موان 2 مثلا. والنوع الاخير هنايا هو ايغاسيونيل، اي داله فيها الجذر اللي كتكتب لي على هذا الشكل. كتكون مثلا اف لي اكس فيها مثلا جذر مربع ا اكس كاري بلس مثلا شي حاجه هنا ناقص بي اكس، هذه كتسمى داله ايغاسيونيل. دونك تقدر تكون بولينوم حدوديه، تقدر تكون غاسيونيل، تقدر تكون ايغاسيونيل. حنا غادي نبداو هاد البولينوم كل داله ما فيها لا كسر لا جذر مربع كيفاش ممكن تحسب ليها الليميت ديالها. اول معلومه غادي نقول لك وهو انه الداله البولينوم حنا فاش نبغيو نحسبوا لها ليميت، سواء غنحسب لها الليميت في عدد سواء غادي نحسب لها في الانفيني. ما غاديش نحسب في شي حاله اخرى من غير هاد الجوج هادو، سواء غادي نحسب في عدد الليميت ديالي سواء غادي نحسب في الانفيني. بالنسبه لعدد ا، ملي نبغي نحسب الليميت ديالي في عدد ا شنو غادي نقول لك؟ اسمع مزيان. فاش بغيت تحسب الليميت ديال اي داله في عدد غادي دير لها ديريكتومون ما يسمى بالتعويض. تعويض ما كاين لا تامين لا مرافق لا حتى شي حاجه، ديما حدوديه بغيت تحسب لها في عدد فكر اوتوماتيكمون انك دير لها شنو؟ دير لها تعويض. بيان سور باش نفهم غناخذ لها واحد المثال بسيط. المثال اللي غناخذ هو هاد الداله النيت، غنحسب ليها مثلا الليميت انا ديالي مثلا في صفر. الليميت ديال اف لي اكس ديال هاد الداله هادي مثلا في صفر. تو سامبلومون غنمشي نعوض غنقول هي الليميت في صفر ديال اش؟ ديال 2 اكس او كاري موان 4 اكس بلس 1. مزيان. شنو غادي ندوز من وراها؟ التعويض. شنو هو التعويض؟ عوض زيرو هنا وعوض زيرو هنا. شحال تولي؟ 2 في 0 اس 2 ناقص 4 في 0 زائد 1. 2 في 0 شحال؟ 0 ناقص 4 في 0 ناقص 0 زائد 1 هي شحال؟ هي زائد 1. دونك الليميت ديال هذه 1. لاحظتي التعويض. شنو هو التعويض؟ مشيت هنا الاكس تعوضت بهذا العدد اللي عندي. كون عندي مثلا 1 كون عوضت هنا اكس بواحد وهنا بواحد. عندي 0 عوضت هنا بزيرو هنا بزيرو صافي وحسبت. ديما حدوديه في عدد بدون اي تفكير اوتوماتيكمون عندي فيها تعويض مباشر. بالنسبه للحاله الثانيه هو نبغي نحسب الحدوديه فاش نحسب ليها في لانفيني او ما يسمى في البلس لانفيني ولا في موان لانفيني. المهم في البلس لانفيني ولا في موان لانفيني. هنا القاعده سهله جدا. اش تقول لك؟ كتقول لك سير خذ اوتوماتيكمون اكبر اس عندك في الداله. بحالاش؟ تخيل معايا مثلا عندك هنا القاعده هي خذ اكبر اس، او نقولوا هنا القاعده خذ بالدارجه نقول برون لو بلي غران بويسونس من حقك، ولكن من حقي هذا ملخص ديالي. كتب باش ما بغيتي تكتب. لونغلي بانت كتكتب هنا كتب بها بلونغلي. اي لغه بانت كتجيك ساهله تفهم بها كتب بها، لان هذا غير ملخص ديالنا. خذ اكبر اس. ممكن تكتب برون لو بلي غران بويسونس من حقك كتب اكبر اس هي صحيحه. دونك كناخذوا اكبر اس. ملي كناخذوا اكبر اس كنديروا شنو؟ تعويض. وفي هذه الحاله ديال التعويض غنقول لك بعدا علاش حنا اصلا كناخذوا اكبر اس. حنا كنطيحوا في واحد اللعيبات وهاد الليميت غيبانوا لي هاد الطرق ديال الخططه
ملي كنطيحوا في ما يسمى بنهايات غير محدده، كنطيحوا في دي فورم. ها هما الخطر ديالنا بالنسبه لهاد الدروس، علاش حنا اصلا كنديروا هاد الشيء هذا كامل ديال خذ اكبر اس مع هذا. كاين عندي ما يسمى بلي فورم انديتيرميني، النهايات الغير المحدده، اللي هما شنو هما الاشكال الغير محدده، اللي هو لانفيني على لانفيني، فيما يبقى لي بلس لانفيني على بلس لانفيني ولا موان لانفيني، شكل غير محدد. الحاجه الثانيه صفر على صفر، حتى هو ما كنعرفوش شحال كيساوي. رد معايا البال، صفر مضروب في لانفيني زيد وواحد الشكل اخر بلس لانفيني موان لانفيني، ولا موان لانفيني بلس لانفيني، ماشي نفس الاشاره، عندهم اشارتين مختلفتين، بغيت ندير لهم الجمع. هنا كنضطر نعتمد كما قلنا علاش على هاد الخططه ديالنا. دونك تبع معايا مزيان، هادو لي فورم انديتيرميني. ملي كنطيح في وحده فهاد لي فورم اللي حنا ما كنعرفوش شحال كيساويو، كنمشي كنتبع هاد الخططه اش كتقول لنا. مثلا هاد الداله هادي مثلا بغيت نحسب ليها، هادي نيت اللي كنت انا نيت واخد، تخيل معايا بغيت نحسب ليها مثلا ليميت ديال اف لي اكس بلس لانفين. ها انا نمشي نحسبو، انا غنجي اول مرحله كندير هي التعويض، راه ممكن تخرج بالتعويض المباشر. ليميت بلس لانفيني ديالاش عوض جوج اكس اس جوج ناقص 4 اكس زائد واحد. مزيان، الطريقه كتقول لي سير عوض، غتعطيني جوج في بلس لانفيني موان لانفيني الشكل غير محدد. دونك غادي نتبع القاعده. شنو هي القاعده؟ خذ اكبر اس. اكبر اس كيفاش خذ اكبر اس؟ تبع معايا مزيان وركز معايا مزيان هنا بشويه، ركز معايا مزيان. الوغ شوف معايا بشويه، شحال عندك هنا؟ اكس اس جوج. شحال عندك هنا؟ اكس اس واحد. هنا ما عندك حتى شي اس بلاتي. فين هو اكبر اس؟ اكبر اس هو هذا اللي عنده شحال في الاس ديالو؟ عنده اكس اس جوج. خذ اكبر اس واضرب على الشيء الاخر كامل. انا غناخذ اكبر اس، انا داكشي اللي كتقول لي قاعده كنديروها، هو اكبر اس ليميت في بلس لانفيني. شنو هو اكبر اس؟ هو جوج اكس اس اثنان، والشيء الاخر السي ادريس ضرب عليه كانه ما كاينش. هذا الشيء الاخر هذا كتعتبره كانه ما كاينش، هذا بحال راه ما كاينش عندك. هذا الشيء اللي بقى من هنا كتنساه كامل. خذ اكبر اس، مور ما تاخذ اكبر اس دير التعويض. كيفاش التعويض؟ صافي سير عوض. التعويض بيان سور كيكون فرق الوسط، انا ندير لكم بين دوك يوم يعني ما كنكتبوش لهم في الجواب. جوج مضروبه فاش؟ مضروبه في بلس لانفيني اس اثنان. بلس لانفيني اس اثنان هي بلس لانفيني في بلس لانفيني، هي بلس لانفيني، هي تعطيني شحال؟ بلس لانفيني. وبلس لانفيني في جوج هي بلس لانفيني. بيان سور تقدر تلقى لقيتي واحد الابهام في هادشي اللي شرحت انا هنايا، او الطريقه اللي اعتمدت عليها. الطريقه اللي اعتمدت عليها هي كالتالي. شنو هي القاعده؟ واحد القاعده ديال النهايات في لانفيني كتقول لي شنو؟ بلس لانفيني اس اي حاجه كتساوي بلس لانفيني. ها عقل، بلس لانفيني اس 3 بلس لانفيني، بلس لانفيني اس 10 بلس لانفيني، بلس لانفيني اس 2 بلس لانفيني اس 1 بلس لانفيني. ولكن بلس لانفيني موان لانفيني كاين مشكل اس ان. على حساب هذا الان هذا شنو هو النوع ديالو؟ يقدر يكون ان بير زوجي، يقدر يكون ان بير فردي. كيفاش يكون زعما زوجي؟ يكون زعما واحد زوجي باردون جوج 4 6 8 10 وانت غادي اكسترا مضاعفات جوج، يكون مضاعفات جوج. بزوجي يكون مضاعفات جوج. ملي تيكون عندك ان زوجي كتاخذها ليشان شنو؟ بلس لانفيني. اها. وملي تيكون ان بير هي واحد ماشي مضاعفات جوج، 1 3 5 7 وانت غادي 9 11 13 وانت غادي. واخا ملي تكون ان بير كتساوي لنا شحال؟ كتساوي لنا موان لانفيني. بلاتي انت طيب هاد المعلومات على حساب الاس. الا كان الاس زوجي ناخذها ليشان بلس لانفيني، الا كان الاس فردي ناخذها ليشان موان لانفيني. غناخذ واحد المثال بسيط، غنقول لك مثلا تبع معايا مزيان، ركز مزيان هنا. بلس لانفيني اس 4 الاس كي داير؟ ما نشوفش الاس. بلس لانفيني اس اي حاجه بلس لانفيني. واخا الموان لانفيني فيه الصداع على حساب الاس، واش زوجي ولا فردي؟ مثلا اس 3 الاس كي داير؟ فردي هي موان لانفيني. ملي يكون الاس فردي خذها موان لانفيني. ها موان لانفيني موان لانفيني اس 4 كي داير؟ بير يعني شحال هي؟ بلس لانفيني. مزيان، داكشي علاش انا قلت لكم بلس لانفيني اس جوج شحال؟ بلس لانفيني اس اي حاجه وبلس لانفيني. بلس لانفيني وبلس لانفيني في عدد هو بلس لانفيني، لانه كاين عاوتاني اللي كيتسماو باش كاين واحد الوحدين حنا عارفين واش كيساويو. هادو ملي كتشوفهم وهي كتقول هادو حنا ما عارفين شحال كيساويو، راه تفرح من تشوفهم. شنو هما لانفيني في ا، ولكن ماشي في صفر. في ا كيخالف صفر في واحد العدد كيما كان هذا العدد هذا. لانفيني في عدد كيساوي شنو؟ كيساوي لانفيني. الحاجه الثانيه البلس لانفيني، انا قلت لكم هنا بلس لانفيني موان لانفيني، ولكن الا قلت لك بلس لانفيني مع بلس لانفيني راه هو بلس لانفيني. كذلك موان لانفيني مع موان لانفيني هو موان لانفيني. هادشي هما كنعرفوا شحال كيساوي. اخر ملاحظه وهي لانفيني في لانفيني. عندك اصحابك ما عارفينوش؟ لا راه عارفينه. لانفيني في لانفيني راه كيساوي لانفيني. وياك عرفتي شحال كنشوف ديال التلاميذ تيغلطوا في هذيك يسحبوها بشكل غير محدد. لانفيني في لانفيني كيعطيك لانفيني. واش بلس ولا موان على حسب الاشاره، بحال مثلا بلس في بلس يعطيك بلس، بلس في الموا يعطيك موان.
موان في بلوس يعطيك موان. هادو الاشارات راك ديجا قريتهم في الكوليج. موان مع الموان كيعطيك بلوس، بلوس مع البلوس كيعطيك بلوس، الموان مع البلوس كيعطيك موان، والبلوس مع الموان كيعطيك حتى هو الموان. يعني هاد الاشارات هادو خاصك حتى هما تكون ضابطهم مزيان. كذلك العدد في لانفيني هو على حسب الاشارات. اخر حاجه وهو انه ا على لانفيني، يعني عدد على لانفيني هو صفر. ادريس دوختيني في هذا. لانفيني هو اكبر حاجه. شد تفاحه قسمها على مليار واحد، راه كل واحد فيهم شمها راه غادا تقادا، غنشمها تقادات. داكشي لان قسمتي تفاحه على مليار واحد. ولكن الا خديتي مليار لانفيني قسمتي على عدد ا، هنا كيعطيك لانفيني. واش بليس ولا مو على حسب الاشارات عاوتاني. البليس مع البليس بليس، موا مع موا بليس، وانت غادي. هاد الهضره كلها علاش؟ انا غنكثر دابا الامثله في هذه مزيان، عاد غنختمها. شوف معايا الامثله مزيان. هذه الاولانيه وهذه كانت خاصه بديال موا لانفيني. الوغ تبع معايا دابا القواعد اللي غادي ندير معاك هنايا. هنا ممكن تكتب بيغ ولا كتب ليشان الزوجي، انا راه غا كتبتها كما قلت لك. هذا مو الخاص ديالي، نكتب باش ما بغيتش فردي. الوغ نبداو مع الامثله ديالنا وركز مزيان لان غتبقى دابا تجي نوبتك انت في الخدمه. ليميت في موان انفيني ديال 3 اكس اس 3 ناقص 4 اكس زائد 6 حدوديه ما فيها لا كسر لا جذر مربع. فاش في الانفيني ولا في عدد؟ في الانفيني. القاعده اش تقول لي؟ خذ اكبر اس. شنو اكبر اس هنا؟ هو هذا. يعني الشيء الاخر ضرب عليه، ما كاينش هذا، ما غنشوفش فيه. شحال تبقى ليا؟ غتبقى ليا فقط الليميت في موان انفيني ديال 3 اكس اس 3. خديت اكبر اس، شنو ندير؟ دير التعويض. شنو نعوض؟ فين ما نلقى اكس نعوضها باش نعوضها بموان انفيني. غتولي 3 مضروبه في موان انفيني اس شحال؟ اس 3. حبس. الاس كي داير؟ الاس بعدا موان انفيني، يعني خصني نشوف الاس. الاس كي داير؟ زوجي ولا فردي؟ فالاس عندي 3. 3 عدد فردي، هذا عدد فردي. فمادام هو عدد فردي اش كناخذها؟ هي موان انفيني. غتولي ليا 3، غتولي شنو؟ 3 مضروبه فاش؟ مضروبه في موان انفيني. هي شنو؟ هي موان انفيني. زيد ادري شي حاجه اخرى، زيد بلاتي زيد كانت بشويه لك. 4 اكس اس جوج ناقص 6 اكس زائد 5. القاعده شنو؟ حدوديه. في الانفيني خذ اكبر اس. فين هو اكبر اس؟ هو هذا. ضرب لي على الشيء الاخر، انا ضربت عليه. ما كضربش عليه زعما كنوصل لك انت، ما غاديش تشوفو كانه ما كاينش. عطاك الليميت في موان انفيني ديال 4 اكس اس جوج. هذه الشيء الاخر مشى ليا. شنو ندوز للتعويض؟ هي 4 مضروبه في موان انفيني اس شحال؟ اس جوج. الاس كي داير؟ الاس عندي زوجي، حيت عندي موان انفيني. موان انفيني شوف الاس كي داير؟ زوجي. هي بلس لانفيني تولي لي هي 4 في بلس لانفيني. عدد في لانفيني راه لانفيني، يعني غتكون لي هنا لانفيني. واش بليس ولا مو على حسب الاشارات؟ بليس بليس بليس. هنا راه كاين هنا واحد المشكل. هنا راه البليس في البليس بليس. البليس في البليس هي بليس لانفيني. صافي وانا ساليت مع راساتي. غندوزو دابا لهاد الطريقه هذه. ربما يجي الاستاذ يقول لي ما عجبتنيش اخويا تاخذ اكبر اس، صبرها ليا غنخصص ليها 2 دقائق. ولكن راه نقول لك واحد الحاجه، انت غير مطالب باش تفهم من جات. راه ما كاينش ازالي تيقول لك برها ليا من جات. انا قلت لك افتراضا الا انت بغيتي تزيدها مثلا في الثقافه ديالك العامه من جات هاد خذ اكبر اس. تبع معايا مزيان. القضيه ديال خذ اكبر اس وهي اصلا كنديروا شنو؟ كنديروا التعميل. مثلا غنمشي نحسب انا هذه 3 اكس اس جوج مثلا ناقص 4 اكس زائد 6 كتساوي شحال؟ هي ليميت في بلس لانفيني ديالاش؟ عمل لي هنا باكبر اس. فين هو اكبر اس هنا؟ اكبر اس هو اكس اس جوج. عمل لي باكبر اس. القاعده راه هي من جات هنا في الاصل راه جات من التعميل باكبر اس. تيبان لي هنا عندي الاس جوج وعندي هنا ما عندوش الاس اس واحد وهنا ما عندوش الاس بمره. عمل باكبر اس يعني عمل اكس اس جوج. تبقى لك شحال؟ ليميت في بلس لانفيني ديال اكس اس جوج عامل لا شحال بقات لك هنا؟ 3 ناقص. هنا عملتي باكس اس جوج وانت هنا يلاه عندك اكس. اش غنديروا ادريس؟ اسمع. التعميل من جا النهار الاول راه جا من ان الحاجه اللي كتعمل بها كتقسم عليها. مثلا 3 اكس ناقص 6 الا عملتي باكس غتبقى لك 3 ناقص شحال؟ انت عندك غير 6 ما عندكش اكس. قسم عليها. علاش؟ جرب معايا دابا نشر. اكس في 3 هي 3 اكس، واكس في ناقص 6 على اكس تمشي لك اكس مع اكس تبقى لك شحال؟ ناقص 6. يعني القاعده هي انه اللي كتعمل به كتقسم عليه. غتبقى لي ناقص شحال؟ ناقص 4 على اكس او كاري. ناقص 4 اكس على اكس او كاري زائد 6 على اكس او كاري. يعني حيت عملت باكس او كاري قسمت عليها هنا وقسمت عليها هنا. جرب نشر باش تشوف واش داكشي صحيح ولا لا. هذا في هذا غيعطيك 3 اكس كاري، وهذا في هذا غيمشي للفوق مع لتحت غيبقى لي شحال؟ 4 اكس، وهذا في هذا غيمشي لي عاوتاني للفوق مع لتحت غتبقى لي شحال؟ 6. هاد 4 اكس على اكس او كاري غنبسطوها. انت بشويه لك 4 اكس راه كنحاول نبسط لو ماكسيموم باش كلشي يفهم. 4 اكس على اكس او كاري راه هي اكس مضروبه في اكس. مشات لك اكس مع اكس شحال بقات لك؟ بقات لك 4 على اكس. يعني تبقى لي هي الليميت بليس لانفيني ديال اكس او كاري 3 ناقص هذه شحال قلنا تبقى لنا؟ تبقى لنا 4 على اكس زائد 6 على اكس او كاري. يلا دابا اش نديرو؟ دابا التعويض. غتبقى لي شحال؟ غتبقى لي هنا بليس لانفيني اس 2 عامل لي 3 ناقص قول لي 4 على اكس، يعني 4 على بليس لانفيني عدد
على لانفيني صفر. شوف باش تعقل عليها، تفاحه على مليار واحد الا كل واحد غشمها غادا تقادا. داكشي علاش تنقولوا عدد على لانفيني صفر زائد 6 على لانفيني صفر. دونك داكشي علاش حنا تنقولوا ديريكتومون خذ اكبر اس. شنو بقى لي في الاخر؟ بقى لي غير الاكبر اس، بقات لي غير 3 في بليس لانفيني، هي بليس لانفيني. كون خديتيها ديريكتومون غادي تغطي هذا وغتبقى لك في الاخر غير 3 اكس اس 2 وعوض بليس لانفيني غتعطيك بليس لانفيني. وانت ساليتي التمرين ديالك. كنتمنى تكون هذه القضيه هذه واضحه مزيان. غادي ندوزو دابا البارتي الثانيه اللي هي فونكسيون راسيونيل. الوغ بالنسبه للحاله نيميرو 2 راسيونيل او ما يسمى بالداله الكسريه اللي كتكتبنا على شكل كسر. هي كل داله قلنا ما فيها لا كسر ما فيها لا جذر مربع وكيكون فيها الكسر. مثلا هي اكس كاري ناقص 3 اكس زائد 2 على اكس ناقص 2. كي غادي ندير نخدم انا على هذا النوع هذا. حنا غادي نديرو ليه فقط الحاله ديال لانفيني، يعني فاش يكون عندي الحاله ديال لانفيني والحاله ديال عدد. يعني تيكون عندي باغي نحسب لها الليميت، سواء غنحسب لها الليميت فاش في لانفيني ولا غنحسب لها الليميت فاش في عدد نبداو بالحاله الاولانيه، الحاله ديال لانفيني. الحاله ديال لانفيني سهله لو ماكسيموم، حتى هي عرفتي قمه ديال السهوليه. اش تقول لك؟ كنت باش تحسب لواحد الداله في لانفيني يكفي انك تاخذ فقط اكبر اس على اكبر اس. كيفاش؟ غادي ناخذ فقط اكبر اس، غناخذ هنا اكبر اس على اكبر اس. وهاد اكبر اس على اكبر اس من وراها اش كدير تبسيط. مور التبسيط غادي دير تعويض. اكبر اس على اكبر اس تبسيط تعويض، اكبر اس على اكبر اس تبسيط تعويض. مثلا اجي نحسبوا هذه نيت ليميت نيت في بليس لانفيني. اجي نحسبوا لها ليميت في بليس لانفيني. شوف معايا بشويه لك، راه هادشي ساهل. ليميت بليس لانفيني ديال اش؟ ديال اكس اس 2 ناقص 3 اكس بلس 2 على اكس موان 2. اش غتبقى لينا هنا؟ شنو هو اكبر اس هنا في عندك في البسط؟ هو اكس كاري. اكبر اس في المقام هو اكس. راه تبقى لينا هنا شحال؟ ليميت في بليس لانفيني ديال اكس كاري على اكس. اجي نبسطوها. كيفاش نبسطوها؟ دابا شنو درت انايا؟ خديت فقط اكبر اس بسط. شنو هي بسط؟ هي سامبليفي داكشي تما كاينه. شوف كي غادي نديرو، تبع معايا مزيان تبع. عندي اكس كاري على اكس. شو كي غادي ندير لها؟ هاد اكس كاري اللي في البسط اش غرد انا؟ هي اكس فاش؟ في اكس على اكس كاري هي اكس في اكس على اكس. نختزل وحده مع وحده. شحال تبقى لينا؟ تبقى لينا اكس. الا تبقى لي هي الليميت بليس لانفيني ديال اكس. عوض صافي. دابا عوض اكبر اس على اكبر اس تبسيط تعويض يعوض بليس لانفيني. تما تبقى لك ليشان بليس لانفيني. بيان سور نزيدو المثال نيميرو 2. غناخذ شي مثال من عندي سوا في بليس لانفيني سوا في موان لانفيني. تنقول لك لانفيني راه بهم بجوج. 4 اكس اس 2 ناقص 6 اكس زائد 5 على 3 اكس اس 2. نديرو 2 اكس اس 2 ناقص 4 اكس زائد 7. القاعده اكبر اس على اكبر اس. علاش؟ راه عندك داله غاسيونيل وفي الحاله ديال لانفيني اكبر اس على اكبر اس. اكبر اس في البسط 4 اكس او كاري. اكبر اس في المقام 2 اكس. انا درت دير شنو؟ تبسيط. اكبر اس على اكبر اس تبسيط تعويض. تبسيط شنو هو؟ اختزل. مشات لك اكس كاري مع اكس كاري شحال بقات؟ بقات 4 على 2 هي 2. مبروك عليك. ندوزو لمثال اخر. ليميت مثلا بليس لانفيني ديال مثلا 6 اكس ناقص 7 على 3 اكس زائد 2 او كاري زائد 2 اكس ناقص 6. سير. شنو هي القاعده الاولى؟ اكبر اس على اكبر اس. ها هي ليميت بليس لانفيني ديال اش؟ ديال 6 اكس في البسط في المقام شنو كاينه؟ 3 اكس اس 2. بسط. شنو هي بسط؟ هذه غترد هي الليميت بليس لانفيني ديال اش؟ ديال 6 اكس على 3 اكس اس 2 هي اكس في اكس. شويه لك. مشات لك وحده مع وحده شحال بقات؟ بقات لك 6 على 3 اكس. هي شحال؟ هي 6 على 3 مضروبه فاش؟ مضروبه في بليس لانفيني. و 6 3 في بليس لانفيني و 6 على لانفيني هي 0. الوغ نزيدو واحد المثالات اخرين ماشي مشكل. قبل ذلك فقط الرقم الشديد. هذه الحاله رقم 1 باش نبقى نقول لكم سيروا خدموا لي بالحاله رقم 1 الحاله رقم 2 الحاله رقم 3. شوف شعارنا ديما كنفهم ياك ولكن كنطبق. خصك تخدم باش تشوف راسك واش انت فهمتي وفين باقي عندك الاشكال. يعني وحده فين باقي عندك الاشكال باش ترجع الفيديو وتفرج في ديك لابارتي اللي انت اللي باقي عندك فيها مشكل. الوغ تبع معايا مزيان. 1 2 3 4 5 6 دير لهم بوز لا فيديو وخدمهم حتى انت الجواب ديالك. انا دير بوز دابا نيت لا فيديو بوز. ها القواعد قدامك خدم وعاد تبع التصحيح. الوغ على بركه الله. شنو هي القاعده الاولانيه؟ هذه اين حاله؟ هذه حدوديه في عدد حدوديه في عدد
تعويض عوض، ندير واحد هنا وندير واحد هنا، تولي شحال؟ تولي 1 أس 2 ناقص 4 في 1 زائد 1 زائد 1 6 ناقص 4 ناقص 2. حدوديه في لانفيني، خذ اكبر اس ودير التعويض. فين هو اكبر اس؟ هنا هو هذا، غتولي الليميت بلس لانفيني ديال ديال 2 اكس اس 2 كتساوي شحال؟ التعويض يعني عوض تولي لي شحال؟ 2 عاد رديت البال، راه خديت تقريبا انا زائد 6 ماشي مشكل، تقريبا نفس المثال. بلس لانفيني اس 2، الاس كي داير زوجي ماشي زوجي باردون، راه بلس لانفيني اي حاجه اي حاجه زائد 2 المهم موجبه، زائد 2 4 5 3 كيملي لها زوجي لا فردي كتبقى ديما بلس لانفيني. 2 في بلس لانفيني شحال هي؟ بلس لانفيني. هنا راه اي حاجه راه كندوز زعما الاعداد الموجبه، حيت هو ما يعطيكش عدد سالب. هنا اش كتاخذ؟ اكبر اس على اكبر اس. فين هو اكبر اس في البسط؟ ليميت بلس لانفيني ديال 4 اكس اس 2 على اكس. بسط مشات لك هذه مع هذه بقات لك 4 في بلس لانفيني هي بلس لانفيني. هذه اكبر اس على اكبر اس، ليميت بلس لانفيني 3 اكس على 6 اكس اس 2 مشات لك هاد اس مع هاد اكس بقات لك 3 على 6 اكس. طبيعة الحال ليميت شحال تبقى لينا؟ هي 3 على بلس لانفيني هي صفر. اكبر اس على اكبر اس، واخا مو لانفيني ما شغليش، المهم جذريه في لانفيني اكبر اس على اكبر اس. ليميت موان لانفيني ديال 3 اكس او كاري على اكس او كاري، مشات هذه مع هذه بقات لي هنا هي 3. حاولت نزرب عليها في التصحيح، علاش؟ لانه ديجا شرحتها لكم مزيان. الوغ هادشي اللي كان عندنا بالنسبه لهاد لابارتي نيميرو 1 من الدرس ديال ليميت اي لا كونتينيتي. بالنسبه لنا حنا في الامتحان ديال البكالوريا الرياضيات راه 7 معامل، وراه اهم ماده عندك، والله لا اسهل ماده عندكم في الباك راه هي الرياضيات. شي اسهل ماده في الوطني هي الرياضيات. شي راه الرياضيات اللي ممكن تطلع به النقطه، راه الرياضيات اللي ممكن تجيب به شي نقطه مفرقعه. علاش؟ انه اصلا دوك التمارين كيبان لك داكشي بحال كيتعاود، خصوصا مثلا الدروس الجايين داكشي كيتعاود، ولكن الداله نبغيك تبقى تبني معايا من الاول. راه لا يعقل انك في الداله غادي تجي تبغي تخدمها مثلا من نص ليش تبدا تخدم مثلا داكشي اللي صعيب، كتبدا من الاول لي ليميت لا كونتينيتي. يعني كنبدا مع الدرس الاولاني نمشي للدرس الثاني الشقاق وحنا غاديين. هادشي هذا ما تبقاش تقول لي الكلمه ديال ما مبازيش، غير سير معايا دقه دقه. انت كاين ما تنقولوا سير معايا دقه دقه. شري دفتر بحال ما هكا وخصص لي الفيديوهات ديالي، مثلا الدرس الاول شو درت لكم مثلا الفيديو الاول درت لكم مثلا في هذا الفيديو الثاني، هذا الفيديو الثالث عشان انت غادي معايا كتبني معايا في الدروس ديالك. راه خاصك تجيب نقطه زوينه في الرياضيات، لان النقطه ديال الرياضيات راه هي كلشي، راه 7 راه سوا بي سي سوا اس في تي عندك الرياضيات هي الفيلم كامل. وكلمه تنقول لكم ديما راه ما غايجيوش عندك والد يقول لك ها فلان راه انا عوال عليك، راه معوالين عليكم تجيبوا شي نقطه زوينه وتفرحوهم في اخر السنه، وضروري تجيب شي نقطه زوينه. الله يسهل عليكم يا ربي يوفقكم في الدراسه ديالكم، تفرحوا والديكم. مرحبا بالانتقادات ديالكم بالافكار ديالكم بالتساؤلات ديالكم. غادي نختموا لا فيديو بواحد الكويت او واحد الاقتباس ديال واحد الشخصيه، والكويت ديال اليوم ان شاء الله ديال واحد الشخصيه سميتو غاريدفي. غاريدفي اش قال لنا؟ when you feel like waiting think about why you started again. when you feel like waiting think about why you started. عندما تحس بالاستسلام، عندما تحس بانك تريد الاستسلام quitting I quit انا استسلم ولا انا استقيل. think about why you started ديما تفكر علاش انت بديتي اصلا. نحاولوا ديما نختم بلا فيديو بواحد الكويت، بما ان عندكم ان شاء الله الانجليزيه في الامتحان الوطني دقيقه هكا ما دات ما جابش. الله يسهل عليكم يا ربي يوفقكم في الدراسه ديالكم. كان معكم دريس.com. بون كوراج اتوس.